الخير الناس زوينين، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلا فقت دابا، وجدت راسي شوية باش نمشي للخدمة ونفطر، ندي كتاكيت. نور باغا تمشي لل daycare، هاشم تا هو ما كانش معاه نور كيبقى كيبكي، فغنديهم اليوم بجوج يلعبوا حتى زعما نخرج من الخدمة ونخرجهم مرة مع ماما مرة ال daycare. مسكينه واخا هكا عرفتو العمليه، حتى ملي خرجتها اخر مرة كنمشي شوية واحد 2 دقائق ثلاثة وكنمشي نرجع للطوموبيل. ف voilà غنديهم لل daycare وعلى بركة الله. فكروني فكروني كلموني تاني عنك. اليوم في la pause déj غنمشي نجيب شوية التقديه باش مبقاش نجري في ال week-end نضيع في الوقت، الله ما يدار. المهم قضية مزيانه كتوفر عليا بزاف الوقت. كلموني ثاني عنك، فكروني فكروني صحوا نار الشوق في قلبي وطموني. مبقاش ليا السكر، غندير شوية العسل، شوية الحليب. أين هو العسل؟ فكرون أوه ماشي شوية وبحلاوته. غادي نبدا نجيب الزيتون، نزرب هادي شي شوية، نقلي واحد البيضة. اما ولادي ما كيبغوش يفطروا في الدار، كيفطروهم هذا في la crèche. ملي كيكونوا مع وليدات اخرين كيفطروا، زعما كيتعاندوا كيفطروا. وبحلاوته وبغلاوته. فين هي المقلاة؟ فين هي المقلاة؟ فين هي المقلاة الصغيرة؟ نسوي ماما. وليت كسولة انا، كنقول نفيق مع 4 والو. ندير شوية توست في ال toaster. Good morning, baby. Did you wash your face? I'm recording it. That's okay? Give me a kiss. السلام عليكم. Noor Zarina, do you want to eat something, Mama? Hmm? Yes or no? Cereal? Okay, you can sit here where it becomes like. Okay, Doki, my love. Uh-oh. Oh, hello. Did you see the... Oh my God, I think... Did you see the pen? Small one. Oh, no, not the pen. The pen, just like a... Pencil. No, pen. Pen, we cook like eggs and stuff. Pen. Using it, yeah. Like kind of, is a square one. Oh. I wish you eat eggs and other better stuff than this. It's no, but it's still breakfast. I mean, But it's not really good, like eggs and, you know? Because your favorite thing is eggs. No, I'm not talking about only eggs, like healthy food, anything else, you know? Better than Pancakes? cereal. Even pancakes are not what I'm I'm done. talking about. I'm done eating. Hmm? But I'm done eating, please. Okay. Because it's healthy, it's good for you. Siempre que te pregunto. لا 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 لا. عندي شوية زيت. Eat, my love, we don't have enough time, okay? Do you like your clothes? Do you like your clothes? Yeah. I can show them. Hmm? I can show them. Sure. عجبوها حوايج البنات من Shein، زوينين. No, don't be careful, mom, be careful. Because you can't see them. تعال الفوق يا باش نوريكم بيدات الفنات الفنات. This is my princess. I love you so much. With this. يا كبيدة يا كبيدة، هاي كبيدة. هلا eat, mom, so we can work. We can get an egg. Yeah, you have to give them. Remember, you used to give them meat. Yeah, I need to get them some wet food. Dry food always Is that good? is not really good for them. It's like a snack. واحد البنت قالت لي، تحية ليها، شكرا، تحية لكم كاملين، ديما كتوعيوني، قالت لي ما تبقاش تعطي المشاش غير هذيك الماكلة ال dry، زعما الناشفه، مزياناش ليهم. اليوم ان شاء الله غنمشي نقلب لهم على بحال الطون وهذا باش يبدلوا شوية مساكن. ملي كنفطروا هنايا كيبقاو تما كيتسناو في النوبة ديالهم، ملي كندوز كيمشيو زعما ميو ميو. Kiki did this to Coco. Look. Kiki did this to Coco. Pushed him? Yeah. They're funny, they always like do things like that. Kiki did it, not Coco. Huh? Kiki did that, not Coco. I know. Uh-oh. لا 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 لا. يلا طيبوا دغيا خويا، طيبوا، كنمشي بحالي. يلا نتوما تونسوني. Siempre que te pregunto. This is what you're gonna wear today. Sneakers? Mm-hmm. I want to see what we look. We need to get you some Crocs. Would you wear them? Something nice? I'm gonna get them for you because they cover your toes and also they're not like hot. Good for the summer. Which one? Crocs are like hashes but like nice ones. But I don't have one. You do? No. No, I said I'm gonna buy them for you Oh. for next time. إن شاء الله. What about the purple? Purple. What's your favorite color? Purple. Purple. Purple and black. I think next month I'm gonna start with, what's this month? Like August. We'll see. Maybe this month or next month. I'm gonna take you to Big Blue, but with Hashim this time. He's gonna also. I want him. You need to get me good swimsuit. Huh? You need to get me a good swimsuit. I'm gonna get you. There's a really nice one, like with the short and beautiful one. It's good, so you feel comfortable when you're swimming. I need to get something for myself too. Peachy is licking his bottom. سير على بركة الله. مساكن، بالاخص نور، وجدتها وقاديتها، وهي ملي كتلبس شي حاجة عجباها كيعجبها تمشي زعما لل daycare وهذا، ولكن اش غنقول لكم، كان مشط لها شعرها، لا عاوديه ليا فوق، درتو ليها الفوق، داير ليا لتحت. شوية كنلبسهم صبابطهم، لا ما عجبنيش هذاك، جبدي ليا هذاك الملون مع التقاشر الفلاني، جبدتهم ليها. هاشم تا هو لاح صباط وقال لك تا هو واحد التقاشر، فهمتي؟ ما بغيتش هادوك. شوية حيد ال diapers. هي ال diapers، قالت لي بغاك ال diapers ديال النونوس. ايوا اختي، ماما مسكينه، شفت الوقت، قلت لها: ماما، عرفتي الا مشيت ديتهم دابا لل daycare 100% غنمشي معطله وانا الخدمة اي كانت، لان الساعة ملي كانت ماما مسكينه عيانه خديت وقت طويل off وخديت بزاف الوقت، يعني ما نقدرش كل مرة نمشي بعطله ولا نمشي. صافي، قالت لي ماما مسكينه: ها سيري جري، سيري لخدمتك، سيري جري، ماشي مشكل، راه غنشوف انا نقدر نديهم ال park. ايوا صافي، بقاو فيا ولكن خاصني نمشي للخدمة في الوقت. Lunch break، نمشي ناخذ التقديه خاصني باش نضيع ال weekend. ال weekend ملي كنخرج نبقى نجيب تقديه، كيمشي، جيب هادي، جيب هادي، جيب هادي، جيب هادي، كيدوز، ما كتصافي كتستافدش منه. غنولي ندير Instacart، خصني يبدا يجيبوا لي التقديه للدار، كيمشي ليا نهار في هذا. ايوا الناس زوينين، سمحوا لي، الفيديو اللي المقطع الفايت ما كملتوش كامل، لان المهم التليفون ولا كيقول لي بعدي مني، عمرتيني منك الله. خاصني نخوي ديك الفيديوهات نديرهم في ال PC باش يبقى لي التليفون شويه. عرفتوا البنات اش غنقول لكم؟ النصيحة ديال اي واحد في الميريكان، اختي، هاد الناس عندهم السلاح. هاد الناس دابا الدنيا normalement يعني خاويه، كتحسي بالهدوء، السلام، calme، ما كاينش كيصدعك، ما كاينش. ولكن مع ذلك مرة مرة كتكون شي حاجة وكتكون كبيره، فهمتوا؟ فالبارح وقعوا جوج حوايج اللي خلعوني البنات، راه مهم ما علينا. فانا الحي اللي ساكنة فيه حي متوسط، اللي بحال قلتي عين سبع في كازا ولا، المهم متوسط زعما. In 1.7 miles, take exit 79C on the right toward O'Hare. في الشمال ديال شيكاغو، فيه بزاف المهاجرين، مخلط زعما، فهو tranquille بصفة عامه، tranquille، ولكن ماشي بحال الاحياء اللي سكنت فيهم قبل. الاحياء اللي سكنت فيهم قبل بحال قلتي ارقى شويه، ارقى، ملي كتخرجي الناس نقيين اكثر كذا. هنايا مزيان، فيه بزاف الجاليات عربيه، مكسيكيين، المهم مهاجرين كاينين بزاف وهذا. ولكن مع ذلك انا بالنسبة لي يعني المهم يعني tranquille. خلاتها ماما، قالت لي كنشوف الناس مسلمين بزاف، ناس محجبين، هذا مخلطه شوية الدنيا. فالمهم فانا بالنسبة لي يعني الدار كنجي كنرتاح فيها. الواحد في شيكاغو بصفة عامه، في اي حي، ما يخرجش بالليل. انا كنقول لكم هاد النصيحه، ما تخرجوش بالليل. صافي، الخدمه، الدار، الدار، الخدمه. والا خرجتي مثلا بالليل، Uber يوصلك حتى لحد الدار او لا عائلة ولا شي حاجه، واخا يبان لك الدنيا calme و tranquille وهذا، والانسان يحصن نفسه. فالبارح جوج حوايج. كاين واحد بحال المحميه حدانا، ما كان انا تعلمت خاصة في المدينه، مازال خارج المدينة البنات، ال suburbs اللي كيكون شوية خارج عن المدينة كيكون فيهم الامن اكثر، فهمتي؟ بحال البلاصة اللي كنصور فيها دائما، صورت فيها وانا حامله، كنصور لكم فيها بزاف، المحميه هذيك suburbs، هذيك جهة نايلز وهذا، كتكون الدنيا يعني امنه اكثر نقدروا نقولوا، ماشي 100% طبعا، حتى بلاصة ما امنه 100%، ولكن par rapport البلايص اللي كيكونوا في المدينة كيكونوا زعما هادين. نادرا فين تسمع شي حاجه، نادرا فين تلقاي شي واحد مثلا مسطي ولا في شكال ولا هذا يبرزطك ولا، فهمتوا؟ في المدينة لا، لان شوف اي حي اللي فيه public transportation موجوده، اللي هي شيكاغو كامله. دابا شيكاغو معروفة عندها ال transport public موجود، فيما مشيتي كاين الطوبيسات، ترانات، فهمتي؟ الناس كيكريو هذا. في ال suburbs الاغلبية كيكونوا الديور الكبار، houses، كيكونوا الناس شاريينهم، وقليل في كيكونوا les appartements كيكونوا كبار وكيكونوا قليل. Go past this exit, then take exit 79C on the right toward O'Hare. وبالتالي الدنيا كتكون نقيه، فهمتي؟ غير اللي عنده دارو شاريها وطوموبيلته وهذا وهذا اللي كتلقاه ساكن في بعض المناطق، وهذه صراحة امن وهاديه. يعني الاحياء اللي كيكون اي واحد يمشي ليهم، اي واحد يسكن فيهم، اي واحد يعني عندهم طوموبيل ما عندوش، شاري ما شاريش، عنده الفلوس ما عندوش، كيقدر Take exit 79C on the right toward O'Hare. اما كيكونوا مخلطين، فهمتوا؟ فما علينا، انا مشيت لواحد، حيت انا مالفه البلايص الاخرين اللي كنت ساكنة فيهم قبل وهذا، والدار المشتركة حتى هي يعني حي راقي، واخا تجي مع 12 الليل الناس، فهمتي؟ كتلقى هذوك الناس الكبار الكبار مثلا hello, how are In about 4 miles, take a slight right turn toward All Airlines. هاديه. فانا مشيت واحد البلاصة ورا الدار، خاوية شي شويه، ماشي خاويه، فيها الناس كيمشيو ويجيو. وانا مع ذلك، حيت الناس كيقول لك هنايا بالاخص les parcs وهذا اللي وسط المدينة وهذا، هذا كتخافي منهم، ما تدخليش فيهم بزاف، لان اول حاجة وسط المدينة كما قلت لكم مخلطه، اي واحد. راك موجودين الناس مخلطين، جميع الطبقات، جميع الشمكار ماشي شمكار، فهمتي؟ ومن ناحية ثانية يعني المهم الخطر اعلى كما كنقولوا. فانا مشيت لواحد البلاصة بحال parc ولكن كبير، يعني كيمشي جامع، كاين بحيره، كاين هذا قريب ليا. انا مشيت ولكن ما دخلتش لداخل لانني عارفه الاخبار، يعني عارفه راسي انا ساكنة وسط المدينة ماشي في النواحي، ان البلاصة مخلطه، اي واحد ممكن يدخل يتخبى ورا الشجر. كنت غاده بحال هكا، شوية كيبان ليا وحدين، واحد المراة المهم لابسه شي حاجة بحال ما لابسه والو ودايره واحد العشيشه وسط الشجر لداخل، وما عرفت كيبانوا غريبين بحال كيتعاطاو مع شنو، مخبيين ورا الشجر كاع ما تشوفيهم. هادشي علاش كنحذركم البنات، ما تمشيوش تدخلوا في الشجر بزاف والدنيا خاوية بزاف وهذا. وصافي، انا بانت لي، ملي بانت لي من تماك من بعيد، انا كنت كنصورها واحد الانستغرام. كان بديت، by the way، بديت كندير فيديوهات قصار ديال الانجليزيه، غنحطهم لكم حتى هنايا في اليوتيوب، يعني مرة مرة كلمه، مرة مرة جملة وهذا. واللي حطيتها في الانستغرام غنولي نحطها في اليوتيوب وتيك توك. فصافي مشيت، انا كنمشي البلاصة ما كنبغيش نصور في الدرب، يعني للسلامه، ما كتبغيش يعني الناس يعرفوا كل شيء، فين ساكنه، l'adresse فين كاينه. فكنمشي شي بلاصة اللي وراها غير الشجر ولا غير شي حيط ولا شي حاجة في الزنقه، او لا الا صورت كاينين الديور كتكون في شي حي خارج على الحي اللي كنسكن فيه. مشيت تماك، يلاه هزيت التليفون بحال هكا وقريبه لل chantier، يعني انا ما دخلتش باش زعما بان لي شي حاجة ولا هذا، راك حتى واحد ال chantier بان لي واحد مشمكر، يا بتسمح ليا، غادي بيكالو وكيقول لي "Hey" زعما "I like you" زعما. المهم كيتبسل وانا كشي غريب. انا هادشي بيني وبينه المغرب بكل صراحه، ملي في المغرب الخضاره والجزاره وهذا، كتبقاي غاده وكلشي كيلوح ومول الطوموبيل وكلشي. حنايا في المغرب تا اختي الله يهديهم، عرفتي اعلى حاجة عندي هي التحرش وهذاك. والله انا غاده بحال هكا، غادي جاي عليا غادي، انا صافي قلت واقيلا مشى بيكارتو، مشى بحالو، داز وزاد شي واحد حمق ولا ما شنو. شوية ثاني صافي بقيت انا واقفه، بان لي كيرجع غادي. صافي اعتمدت بالخلعه، هزيت التليفون بقيت كنصور فيه، صورته just in case باش الا بان ليا مرة اخرى ولا هذا. صورته وصافي ومشيت، مشيت نجري للدار، قلت لماما شوفي هاد البلاصة حنا اللي ساكنين فيها مخلطه، هو حي متوسط، يعني المهم سميتو Albany Park. Albany Park ما بيش الناس راه عارفينه، فيه بزاف المغاربة وهذا، it's good، يعني ملي كتقلب عليه تلقى يعني متوسط، ماشي حي واو زعما وماشي حي خايب، فهمتوا؟ والثمن فيه à la portée بزاف ديال الناس. هادشي علاش كتلقاي الجالية بزاف، المسلمين بزاف، العرب بزاف هادو. ولكن الحمد لله هادشي اللي شرات لينا فلوسنا هاد الساعه، الحمد لله. ف شنو نقول لكم، فهضرت مع ماما، قلت لها شوفي ماما، الدراري الا بغينا نديهم ال parc غنديهم ال parc اللي حدا الدار المشتركه، الدنيا راقية تماك، tranquille، هدوء، الناس ما عندهم الديور اقل حاجة 500 مليون، 500 الف دولار، مليون وما فوق. فاصلا الناس كتكون تما، كتكون كتلقى دار ديالك القصر ساكنين فيها جوج ولا ثلاثه، الشارع خاوي. المهم هكا قلت لها شوفي ماما، الا بغينا نديو ال parc غنديوهم le parc اللي حدا تماك، حدا الدار المشتركه، و la piscine وهذا. ما كنت كنفكر شي piscine حدايا، لا غنمشي piscine، فهمتي؟ حي واعر بزاف ونقي بزاف. هادشي اللي كنا دايرين البنات في كازا. في كازا كنا ساكنين في النواحي ديال عين السبع، فهمتي؟ كاينين شي بلايص راك عرفتو شوية هذا. ولكن المهم بابا شاري دار كبيرة فيها جوج les étages وتبارك الله كبيرة مزيانه وهذا وهذا. وكانت ساكنة كنهضروا انا وماما وحنايا العائله، حنايا خمسة ما شاء الله. كنقولوا حنا يشوف الدار ديال الانسان كينعس فيها كيتوسع فيها، لان ديك الساعة بابا ملي شرا شحال هذا اما حسن، يعني كان بامكانه كان بغى يشري في المعارف، ولكن نشري في معارف غنكونوا في بارتما صغيرة مزاحمين فيها حنايا. In 1 mile, take a slight right turn toward all airlines. فقال انا عائلتي كبيره، عندي خمسة الوليدات وهذا. ديك الساعة ما كناش حنايا كاملين خمسه، خوتي الصغار جوج باقا ما تزادوش. ولكن زعما انا عندي زعما ثلاثة الوليدات ومرتي، نمشي انا للمعارف نسكن في بارتما صغيرة مزاحم فيها؟ صافي نشري دار كبيره، عندنا الطوموبيلات، صافي يعني قرايتنا في ال centre-ville، قرايتنا في الاحياء، فهمتي؟ يعني جميع les activités ديالنا، خواتاتي كيمشيو الكونسيرفاتوار، كيمشيو في المعارف. انا كنت كنقرا في شارع مولاي يوسف، centre américain في شارع مولاي يوسف، المدرسة ديال ال commerce شارع مولاي يوسف، les activités. بابا عنده تاكسيات، فحتى الا ما وصلناش هو كيهضر مع شي شيفور كيوصلنا. فهمتي؟ بحال قلتي دايرين لك الدار مقادينها مفرشينها كلشي، ولكن ما. ما كنمشيوش لك les activités اللي حول الدار، لان الحي شعبي شيئا ما، وماشي زعما discrimination ولا زعما تكبر. Use the right lane to take a slight right turn toward All Airlines. تكبر ولا شي حاجة على الاحياء الشعبيه، ولكن هذه شي حاجة اللي عالميه. قد ما كان الحي شعبي، قد ما هذاك l'entourage ما كيكونش مزيان للدراري، ما فهمتي؟ يعني من الاحسن تبعد منه. ف voilà، انا من حد ولادي باقي Take a slight right turn. من حد وليداتي باقيين صغيورين، ماشي مشكل، كيمشيو لمدارس privées، وعلى ما يكبروا شوية Turn left, then take the first left. يجيب الله الرزق، يشري في شي بلاصة اللي احسن. راه هي بقات كنهضر مع ماما، قلت لها شوفي، ما اللي بغينا نديو الدراري ال parc ولا شي In 900 feet, turn left. عرفت فين درت انا الباج؟ غنديو الدراري ال parc ولا شي حاجه، غنديوهم الحي احسن، وحتى la piscine كنديو، فهمتي، في النواحي ديال شيكاغو، هذيك الاحياء الواعرين، كتمشي شي piscine تماك. انا la salle ديالي كنت كنمشي ليها انا هكاك، فهمتي؟ Turn right, then make a U-turn. الدار، النعاس، الراحه، تفرج فيها، تكون comfortable، عندك parking ديال الطوموبيل مرتاح فيها، كتقدر تخلصها بسهولة وصافي. والانشطه يديرهم الانسان في بلايص اللي نقيين، la crème de la crème، صافي تماك، فهمتي؟ تماك فين كتحط راسك، فين كتلقى راسك. In a quarter mile, keep left. إيه، شكرا بزاف على المتابعه، انا داخله الخدمه، الى اللقاء، نشوفكم فيديو الجاي. اويلي نسيت، قلت لكم سلامه قبل ما نقول لكم الحاجة الاهم. فقلت لكم هذا كان بحال هكاك. مشيت للدار ثاني، نعسنا في الليل، نعسنا اختي، حيت كنسمع القرطاس، ماما كتحابو غير المفرقعه، تقول يا بنتي راه كنشم بحال ريحه البارود، وهذا راه وقيلا كيلعب. قلت لها ماما داك راه شي وحدين مضاربين، شي عصابة مضاربه، حيت كنسمع انا بوم وكتبقى ساكته شويه، ساكته، فهمتي؟ لان داك الالعاب النارية كيبقاو برن درن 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 درن، فهمتي؟ والفردي كيتسمع بوم وكتسكوت، بوم وكتسكوت. قولي رايكم في les commentaires. مت بالخلعه لان داكشي كان قريب ليا للشرجم ديال البيت نعاس. هزيت ولدي ومشيت لوسط الدار وقلت لماما سمعتي هذا الشيء؟ اختي مع نور كانت ناعسه مع ماما، قلت لها ماما يلاه نمشيو جهة وسط الدار وحاولوا تكونوا لتحت. ايوا الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ كل واحد يا رب العالمين. شكرا بزاف على المتابعة مرة اخرى. غنمشي ندخل الخدمه، واخا تعطلت واحد 2 دقائق.